الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. ما شاء الله. وسلام على المرسلين. ما شاء الله. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. درسة ما شاء الله. ما ضل صاحبكم وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى سبحان الله سبحان الله. ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. سبحان الله سبحان الله. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما شاء الله ما شاء الله.